Aşık. Kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım. هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم رايتشو من قناة الهكر الأسطوري. طبعا شباب، بدينا سلسلة جديدة عن هاكات يعني خرافية. قناتنا التليجرام الجديدة سويناها يا ولد، اللي هي هذه، راح نخلي روابط الهاكات اللي ننشرها كلها بيها، والرابط بالوصف مال الهاك اللي هسه اشرح عنه. اليوم هاكنا الشرح عن ال crash اللي يصير بالناسخ جماعة الاندرويد 10 وال9، اللي يصير عندكم crash عند ما تضيف اللعبة. خلي يفتح الناسخ. نواسخ راح اضيف لكم همين بالوصف. هسه عندك انت ضايف اللعبة، هسه اضيف لكم اياها. Haydi. أو ممكن ما يحتاج اضيفها. من تدخل على اللعبة من الناسخ يصير عندك بس يصير الدخول طلعك اللعبة. اليوم احنا حلنا لهاي المشكلة. اليوم شنو هو حلنا لهاي المشكلة؟ اليوم عندكم شلون تلعبون هاي ال crash. المهم بعد ما يجيكم تدخلون، شنو عندنا منكم؟ بس like، تشاركون المقطع وتطرحون على قناتنا، تشتركون وتشاركون بالقناة. هذا يريد من عندكم من برنامجكم مجانا مال ال crash. شباب، أول ما تسوون، ما عليكم بهذا البرنامج وهذا، ما عليكم بيه. أهم شي إن هذا اللي جاي يصير عليه، هذا، شوف هذا، سوا علينا بيه. أدخل أضيف اللعبة. هذا لازم كل ناسخ، مو تفعله مرة واحدة. من تريد تدخل اللعبة تدخل عليه وتدوس off، تخليه on، تنتظر يصير done بالاخضر، ترجع وتدخل هنا وتدخل على اللعبة. تدخل على اللعبة وراح يسجل وياك بكل امان وما راح يطلعك، وعد من عندي. واذا طلعك تعالوا، يعني تعبك مرجوع. يلا شباب، جربوا ال hack، ومثل ما قلت لكم like وشاركوا المقطع وطبوا على قناتنا اللي بيها الادوات، اريدكم تشتركون بيها. شرح جاي عن ملف ثبات ال aim ولاعب ابيض، وش تردون تعالوا راسلوني بالتلي. okay، يلا peace.